يحاول أن يقول بأن ميسي أشار بهذه الإشارة لجماهير الريال وكأن فريقكم صغير جدا. أعطينا بعض الصور حتى، لأن كانت هناك الكثير أيضا من الصور الساخرة. هذه صورة ميسي، سيرجيو راموس وكأنه هو المتسبب في الخسارة يريدون القول. هنا ميسي، هذه تفضل تعلق عليها، هذه من هذه صح، c'est une symphonie. علاش نقول لك انايا؟ شوف، كاين البارسا، كاين البرازيل تاع 82 تاع السبعينات، ومن بعد جات البرازيل تاع 2 على بالي تاع 82 كانت سيمفوني. انا سمعت زيكو يهضر، قال لهم احنا كان واحد يغلط قال لهم c'est comme une symphonie. البارسا، انا هذه عجبتني، هذيك تاع هنا ماشي خالد. هيا قاعد نوريو، وهنايا قاعد نديرو هكذا، هاي. عطينا الصورة. هكذا تهضر وكذا. هاوليك هذا اليوم باش تفهم مصطفى، باش يفهم، كاين واحد. هو الله على كل حال، وفي ال football كاين واحد ومن بعد يجيو ال deux وال trois وال quatre و cinq. ما تزيدش تهضر على الواحد، عود تقول deux trois، شكون. لكن هذا الكلام لا يوجه لا لا ليك ولا الاخرين. وانما يوجه الى ماجر الذي قال لك بان رونالدو هو الافضل، وبن شابير اللي قال لك رونالدو. خلينا وعاد الحداد. استنى. لست انا. مصطفى يعرف بلي هنا juste pour te faire plaisir، على بالو بلي ميسي، كاين ميسي الان، نحيو ال numéro 1 نحيوه وعودوا حسبوا مدوا شكون deuxième meilleur joueur du monde. ابداو من رونالدو وحبطوا. صح، الان حيوه ما حبيتوش تفهموا ولا؟ هذا هو الان معكم، هذا هو الان، ça va، خلاص. لكن هكذا يقولوا عليك اليوم بانك مناصر برشلوني متعصب برجع. لا لا، عندك باش يفهموا الناس، هذا باش يفهموا بك les supporters تاع كاع الريال ولا البارسا. هذا جماعة انت اللي بعثهم يجيبوه باش نديروا de l'ambiance هذيك، وحنا احترامنا كبير للريال، c'est l'un des plus grands clubs في l'histoire تاع ال football. نعم، هذه كانت مزحة فقط من باش نقصروا. من بن شيخ وان.